يا مسحر عليك. نحن تجوزنا. شو؟ هيدي المرة في إلها حقوق مثلها مثلي، شو عم تفهمي؟ كتير سلبي شو الليلة 8:45 المساء على LBCI وال LDC. لا على السلامة. ايه ويا واخيرا تحققت كل احلامي. طيعة اللي تقطعك على هالزغلوطة اللي زلغطتيها هلا، مع شو مبسوطة؟ ليه مبسوطة هالقد؟ أنا مبسوطة، أنا فرحانة.